زول فلاون قسم سينا عسى المسيح سار مغدي سيدي ربي قال يكون دي لهنا تلويث سيدي ربي أقلا دي تقرا وسقاس 2020 ذا سقاس إذن سادوك دي يوار دي مكول ثما واكثرين دي ثما نيل لهلاش كورونا غادي غادينا في القايقي وتسوى في 8 مثلا دنمكتي اوكتي وشولين ينطران دي تمثلت لهلاشاكي اما دي تمورتنا ما دي دونيت مره تسوى فندا فريمون لقن انسوتر صبر سيدي ربي انسوتر نعمه سيدي ربي في اللسان لكن يورد قول سيدي ربي خاص يغد زيفير مانا ادي فريري واس تفاتي دي تدون الكنيسة هو غادي يوعر وسكواساكي مانا ونتو يرى بلي سيدي ربي إلا ني كلش أينو كيدي تسدون يلها أينو كيدي تسدون تودرت أينو كيدي تسدون تحلو سيدي ربي أدي خدمتي لي ستيل هذاكي ود يغال وسير مرولون اد يغال الفرح رولون اد يغال الهنا رولون هذاك السم من يسوع المسيح تسويع فندا إذن تسمكتاي أين يخدم سيدي ربي دي يسوع المسيح ديال القايقي ولكن دي الشياع دام شفع القايقي وكاين دي الشياع يبوي تسيرم الولون تخلقي ناس وكاين دي الشياع يبوي لهنا يستمصلحن امذان وين كاين تيدي خلقان بابا سيغنوان ولكن يقبوين دنوبات دونيت مره ولكن تسمى عمانويل ولكن يدي قلان يدي قارن دائما ورتو غفاره ربي افاني يدوان مثلا تسمى تسويع فندا نخدم ثمره انت مكتيد ثلاثه يسوع المسيح ديال القايقي وناكي دلول دي مريم تاع زريت يغدي بين الفرح يغدي بين تودرت يغدي بين تزمرت يغدي بين العناية سيدي ربي يغدي بين لهنا سيدي ربي وناكني غير السمسار حيكون باتنا غينوان وناكني غدي غوابني دينان نك قريد ونيالاس هكا لما تسكران دونيت وناكي دي قارن دائما هكي سوا ثلاث سوايع وتوقفارا ديك الدم زواروت عند الملك سيدي ربي يدي فقنن ايماني سار مريم تاع زيدون كني نعطينا كني يقلن تسبان تلاليث يسوع المسيح دي لقا اخف امزوارو تصدق 30 الملكني ظهر دي مريم الناس وتسوق دارها مريم خاطر توفى يعني غير سيدي ربي اثان تسوغال ستاديس كما اد يسعون اقشيش ينالي تسمين يسوع المسيح معناس امسلك معناس ولكن ذهن سيدي ربي ولكني مدفك تزمت اكي السمحه دروفيم اد يغال الفرح ان تودرت ارتم دورتي ما يجمع وتما كيتش دي سمح سيسنا كاكي قال سيدي ربي تسوق الثرى خاص سكواسيا ديوار ما ناغو سنه تسن لها مليح خاطر هنا كاين يديروا دي مريم تاع زريت يتسمى عيسى المسيح يبوت تودرت ارتم دورتي ويجمع وتما كاين دا في دينا ولا يمكسوني لاندي برا يولان اثريني ديك ينوان اسني كوا يديروا لي يسوع المسيح عند وهمن يمكسوني لاندي برا دي لوقا اخفو السين تصدر 19 الملك ني يناغي مكسوني سورتو كثره خاطر تنبعون الخضار يصفرحن عايلين د العيصر الفرح يدوني مرة اني سورتو كثره باوند الخضار يصفرحن اي ما قلت ما وتسو كثره الخضار يصفرحن اكي تراجو تاكرا وسوق ساكي وين الخضار يصفرحن ذا سكو سيدي تدون الخضار قاد يوين يدوني مرة يدينا يسوع المسيح الخضار اللي يلهان الكنيسه هو تصادى ذا سكو ساكي موتسو كثره سيدي ربي خلقني نوند القايق ما وتما ثاني كذاك اثن الثمانيه في السم المسيح دي إشعياء 7:14 إنك ثان أم غلال سيمانيس أو ديفك أنسين أو ديفك الإشارة سميس في عقار فتوغال ستديس كان ذن سفاد يسعون قشيش تسمان عمانويل ما ينسى ربي يذنا ربي يذكاك ما يقلا ربي ولد ميذ ما يقلا ربي يذنا يقلا هاليلويا كنيسة هو يقلو سقوسقي وعار مانا انطف دي سيدي ربي انطف دي التشانا دي سيدي ربي باللي كاينو كادي الدنيا لها هذاك السما المسؤول توكا ذلك ما قلت ما الكنيسة هو ثوار شدة مانا أداس داس تلويث الجسم من سينا المسيح أي ما قلت ما تجارو سقاس فرصة تغنيت
اما سيسمي وما سيسم تواشوتي وما سيسم تمزقد العاصة تدار ديما كوذا اي ديني ثمغرة افازن انتلاليت يسوع المسيح السير ماضي سيدي ربي كان تسويع تندا عندي عاود ديلا الفرح سيدي ربي تمدورتي تواشوتي الفرح اليوم في نيارا الفرح دي تسوي نسير من الطمانة يدي تسوي السكال دي سيدي ربي والسير ماضي سيدي ربي اكن سكوس كي تسدون دا هنا ديالي دا سكوس لهنا فلاك فلا ما فتواشوتي كاف مورتنا في دونيت مرة دا سكوس نربح دا سكوس اللي يسار دا سكوس الايمان دا سكوس ندان ولي لعني سيدي ربي النعمه سيدي ربي فلنا مره في تموتنا مره في دونيتي مره لهنا سيدي ربي ما وتما هي ديك القسم المسيح واسكوس مكاز اكشتو شوتي تموتنا دونيت مره قسم المسيح امين.